السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناه صفاء سلمى كانال. كنتمنىكم تكونوا كاملين مزيانين وبخير وعلى خير. اللي بقى ما اشتركتش معنا في القناه تشترك فضلا وليس امرا. جيت نشارك معكم هذا العصير البصل اللي هو في هذا الوقت هذا راه صحي بزاف. كما شفتوا هاد الدلتا كيفاش كتنتشر بزاف، والنص كبير مريض بهاد الرواح. وصراحه الله هادو ما عائلتي عملوهم وجبروا عليهم، وقلت لي ما لا علاش ما نشاركوش معاكم. المهم غادي نحتاجو هاد البصله هذه حمراء ماشي بيضاء، من الاحسن تكون هاد الحمراء بلديه. غادي نحكوها في الحكاكه، هي ما غنحتاجوش بزاف، هي خصنا غير 2 معالق كافيين. المهم غادي نحكوها ومن بعد غادي نصفيوها في هاد الصفايه صغيره، نعملوها للكاس. وغادي نحتاجو ان الماء يكونوا مغليين. صافي غادي نعدلها في هاد الحكاكه كيف ما قلت لكم. غير سمحوا لي كنصور بيد واحد عليها، ما غاديش نوريكم كيفاش كنحكها. صافي دابا غادي ها هي كيف حكيتها. دابا غادي نعدلها في هاد الصفايه وغادي نصفي غير الماء ديالها، ما غادي نحتاجش هاد نبصر كامل، غادي نحتاج غير الماء. كيف ما قلت لكم خاصني غير 2 معالق كبارين كافيين. صافي غادي نبقى نستمر بهاد الطريقه كنصفيها. غادي نعبي غير الماء ديالها. والصراحه الله راه مزيانه بزاف، ومن الاحسن تعملوها بالليل. يعني صافي تكونوا داخلين بحالكم تنعسوا مره وتشربوها وتنعسوا، حيتاش كتعرق بزاف. اذا شربتيها وعاد نوضتي كتحرك في الدار راني غادي تفتش على مرض اخر. من الاحسن تشربها وتمشي لموضعك ديريكت تنعس، هي غادي تعرقك. احسن كل ما عرقت كل ما مزيان، يعني كتخرج ديك السموم اللي في الجسم. صافي غادي نكب الماء يكون غاليا. وواحد الحاجه اللي عنده العسل حره يزيد معاه، اللي ما عندوش العسل حره العسل عاديه اذا صافي محتاج يشرب غير هيدا كافي. من احسن تكون حره، كل ما كانت حره كل ما مزيان. صافي هذا هو العصير، كنتمنى يكون عجبكم وبالشفاء لاي واحد مريض. وكنتمنى من الله يرفع لنا هذا الوباء ورجعوا الحياه ديالنا العاديه ان شاء الله يا ربي.